مرحبا صبايا صبايا، وهي وصلتني طلبيتي. يلي ما بيعرف، أنا مندوبة صار لي تقريبا 3 سنين عم اشتغل مندوبة ألبسة ومنتجات طبية، ويعني شو بيلزمكن موجود عندي، موجود عندي شحن كمان. يلي بتحب تطلب يعني الطلبات تكتب لي بالتعليقات، إن شاء الله رح ألبي طلباتكن. وهلأ تابعوا الفيديو معي للأخير، افتح الطلبية وشوفوا شو وصلني. عن جد قماشاتي ممتازة ومقاساتي ممتازة، يعني الكل بيعرف، لو ما كان هيك ما كان صار لي 3 سنين عم اشتغل بهذا المجال. عن جد بتمنى تشتركوا بقناتي وتحطوا لي لايك، كل واحد جديد يعني لسه ما بيعرفني، لحتى تشوفوا كل شي جديد بنزله على القناة بتشوفوا. يلا افتح الطلبية وتشوفوا شو وصلني. صبايا، وهيك بعد ما فتحت الطلبية، عن جد صبايا التصوير ما عم يعطي لونن الواقع وما عم يعطي يعني حق القطعة. بتمنى تشتركوا بقناتي وتحطوا لي لايك وتكتبوا لي تعليقات حلوة لحتى بدي احقق الربح عندي باليوتيوب واقدر اشتري تليفون تاني. شايفين القماشات؟ والله بتجنن، كأنه جايبتيه من شي إن أو تيمو. شوفوا نفس هدول القطع موجودة بالشي إن وبالتيمو. شوفوا عن جد كتير كتير بيجننوا حلوين. وهي البيجامة شوفوا على العارضة هيك بتكون، هي هي اللون هو أغمق من التليفون، التليفون صاير يعني أكشف، يعطيه أحمر. وفي عنا هاد القميص شايفين هيك، تجي هي هيك قطعة يعني موديل صاير، وهذا بيجي هيك كمر يعني ربط بتربطيه. وهي بيجامة عن جد على الواقع اللون أحلى بكتير كتير. هون إلى الجيوب شايفين كتير كتير حلوة. هاي البيجامة جبت منها عدد 2 لابني، هذا اللون زيتي بيجي وبيجامته بيج، يعني بيفرق اللون. وفي عنا كمان هذا الفستان شايفين كتير حلو بجنن. هون له هيك فتح عند الرجل، بتجي هاي القطعة موديل هيك، هي صايرة ترند الموديل، إذا بتعرفوا المشاهير كلها هيك عم تلبس هلا.